السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا من غديسة برداش ويا البارت 59 الجزء الثاني. رفعت راسي برؤية مطوشة بين بس شكل رمح، ما حسيت غير مغمي علي. برودة صارت بجسمي وجيفة ملفوفة على رقبتي. فتحت عيوني نايمة ورمح بصفي غرقان. حكيت بتعب وكان الهموم الدنيا على راسي. رمح بس الغرقان وحكى بهدوء: ها بابا شلون صرتي؟ شبيه؟ ما ادري والله. فتت للغرفة شفتك طايحة ها هنا. شلون صرتي هسه احسن؟ ريحة مو حلوة بالغرفة، ريحة زفر. وين ماكو شي ريحة؟ الغرفة بخور بشبيج. دا اشم ريحة زفر. حتقيأ لحظة، وقف رش معطر جو. فتح شباكها هسه اهون. شبيج تعبانة؟ ليش وجهك اصفر ابوي؟ مالي خلق احكي، اريد انام. صار لك 5 ساعات نايمة، قومي شوية اتحركي، اصعدي فوق، لعبي بالاجهزة بتنشيط جسمك. قلت لك مالي خلق اريد انام. ابعتك جاء عندي ويبدو بيدو تليفونه شوية واتصلوا عليه. صحت رمح: اريد انام. يعني شلون لك؟ سحبت اللحاف ونمت. عناد بيه جاوب بالغرفة وانا كارهة روحي. الو احترامي سيدي. رفعت راسي اخذه وهو يضحك بيه وعيونه ناطت للسقف. دا احسه متنرفز بقوة يضحك بيه وانا مالي خلق. يفتر بالغرفة ويحكي. طلع روحي، صوته عالي ينرفزني. عناد بيه شغل اضوية ويفتر بالغرفة ويطق بالغراض ويخزر بيه ويتصل على اعصابه ويجر الحكاية يحاول يجاوب بنتر. طلع جقارتين قلبت وجهي، يعني عصب، يعني بلوبت لين. موتني خبرني ورثهن اثنينهن. سحب الكرسي وقعد قبالي وانا نايمة فاتحة عيونه اخزر بيه هو يخزر بيه. بدت احكي رفع اصبعه بيه الجقارة وسكتني. اشرت له اريد انام. سحب نفس. جقارة قوي وذب قباله وضحك: يصير خير سيدي. محلولة باكر طالع الاربيل ونلتقي بالمطعم، نتفق خطة. فتح سبيكر: وانت وعائلتك؟ لا والله سيدي، كنت ناوي بس حرمتي تعبانة. دب نفس جقارة وانا قمت على حيلي. دب الجقارة بالنفاضة وقال: ان شاء الله اسافر بهالفترة، ان شاء الله انجح. قدها بذيبة حبيبي. سد الخط وذب الودي وراح لكنتور. رمح: وين حتروح وليش ما قلت لي؟ مو شغلك. اخذ ملابس وفات للحمام. قمت اطلع دخان من خشمي. صرت تنين، حرقت دمي. سبح وتأخر. طلع ولف المنشفة عليه. لبس تراك وطلع بدون ما يحكي شي. قمت ألوبا خنق حتى فهد نزل يمه بس بكى. عيطت عليه، صار ضحية أمراضي. للوحدة بالليل قاعدة أطمش بالتليفون. فات بيدو على ليق وضارب اللحية وباقي بس الشوارب وحالق شعره مرتب. آخر حبة حكيت وياه: الله يسعدك حبيبي. مرد علي انقهرت زعلان مني. سحب الجنطة وفتح العلاقيق كلها ملابس جديدة من أحذية وملابس وقاط أسود بأسود وبناطير وتراكات. وقفت أنا أحضر بس ايش وقت حتطلع. مرد علي. راح للكنتور والميز، طلع أدوات النظافة الشخصية والعطور ونارجيلة الصغيرة متنقلة وعيونه ما تضحك بيه، يتصرف من وحده. خبرني. رمح ما يرد علي. جاب الجنطة وقعد يرتب بالملابس وكل لبسه ما ينزل سعرها عن 75,000. أضحك العطر مكتوب عليه 350,000. فتحت حلقي وعيوني على وسعها. رمح عطر بهالشي سعر. مرد علي. قعدت بالقاع بصف وهو يصفط بالغراض. عزا العزاني: أدري هذا عطرك يعطر ذنوبك. أضحك الساعة سعرها ببرقة وأكثر. قمت أدقن وألطم. رمح ما يرد علي. كمل الأغراض، سد الجنطة وطلع القميص. وقف يريد يكوي وأنا صافنة فاتحة حلقي. موتني خبلني جلطني متجاهلني وما يحكي شي. قمت رحت عنده أنا أكوي جيب. أخذت القميص جر من عندي جر بعصبية وفرش القميص وبدأ يكوي. علقه بعلاقته بالتعلاقة. ذب الودي وطفى الضوء ونام. قمت أشيل روحي وأبقعها بالقاع. أنا موتني وتجاهلني تحسسني ما موجودة أموت أشيطا. دا أحكي وياك ليش دا تسوي هالشي يا رمح؟ ما يرد علي. رمح أحكي وياك. رد علي: عيب هالشي تسوي. ما يرد. صحت له ونق لحد ما صاحبي لا تلحين لا أجمل بيك هسه ومحمد. ليش دا تسوي هيك شبيك وياي؟ ما رد علي. أخذ مخدتي وفرشت بالقاع ونمت وأنا أرافس من القهر. ذبحني. عيني ما غفت من القهر لحد الصبح. يا الله نمت ما حسيت بنفسي. قعدت الصبح مبدل وأطلع من الصبح
حتى مودعني شفت مخلي فلوس على الميز، اتصلت عليه الجهاز مغلق، ادز على البرامج ما يرد وماكو نت، الليل نفس الحالة ادز ما يرد، حرق قلبي. النص الليل شفته ناشر بالواتساب، هو اكثر شي ينشر صوره، ومرات لما يطلع مطعم او جسمه ما مبين، واذا ينشر بالواتساب يعرف نفسه ما حد يتجرأ ياخذهم. هو ما يحب ما ينشر بقية البرامج، ناشر صورته بمطعم فخم، هو قاطه الاسود والساعة الماركة والشكل يلج، لجوا قدامه ناس كبار لابسين قاط، وبنات 4 شقرات لابسات فساتين، وبالنسبة انه فساتين حفلة. انهاريت حيل ما ظل عندي، قمت اشيل روحي شيل، اتصل عليه ما يرد، اتصل ويسد الخط لحد ما طفى النت وسد الجهاز باكمله. موتني قهر، نار شبت بقلبي، بأربيل ويا نسوان، يما متت صعدت فهد يمي ونمت بحضن فهد، وقمت ابكي واسولف وياه، ما عندي احد وياه احكي وياه. دزيت للبنت اللي عرفتها على النت، ردت علي بلهجتها البصراوية، اعتذر انا مسافر لبنان نتكلم غير وقت. بكيت ومتت قهر حضنت فهد وقمت ابكي، وما عندي لا صديقة ولا قريبة، كلهم علاقتي بهم سطحية غير رمح. احتاريت شنو اسوي، احس بالعومي قد ما بكيت تجرح بلاعيمي، وفهد بيدو الطفولية احس يمثل على راسي ببراءة. رجعت اتصلت وماكو ما يرد للثنتين، وصل خطين من الواتساب، دزيت شافها وما رد علي، دزيت له حرام عليك والله حرام، شافها ورد بأوكي. رجعت دزيت تسوي ما يرضى الله، عندك طفل حرام عليك، رد طالع شغل مو وقتها. سد النت وما رد علي، مسحت دموعي ونمت بحضن فهد. للصبح شفت خالتي نايمة يمي وانا ما حاسة بشي، كان بغير عالم، وفهد نايم. نزلت بيدي التليفون، سويت رضاعة فهد، وصعدت خالتي قاعدة، فتحت التليفون ناشر فيديو صديقه يصور الصباح يصير خير ويا القادة سيادة، وسيادة رمح يضحك بالغرور، ويبدلوا جقارة فيديو جقارة وكوب شاي، وخشمه مقصوص ما يقصوا سيف. شفتها وسديت التليفون بدون ما احاكي، صار مني ينشر شي ما افوت على الحالة واشوف شنو ينشر دام. نزل دمعتي ما انزل نفسي له، لا قلت وينك ولا رفعت الاتصال، واتصلت شنو يسوي خليه يسوي، ولا اضحك شيشة ولا لي علاقة بيه. من الصبح قمت جلفت البيت جلف من فوق لجوا، طلعت الفراشات وغسلتهم كلهم، رحت غرفتي واستلمناها انا وحنين وخالتي. يمنه تضحك غيرت مكان الشرباية وميزة التواليت، نزلت حنين وخالتي حنين بيدها فهد جوا، وانا بقيت مديت المكناسة الورا الكنتور، ما احسن غير وقعت علاقة سودا جربتها وانا عرقانة وعلي الشهرية وملعونة صفحتي من التعب. فتحت وشفت وصلة بيضة ملفوفة بخيوط ومكتوب عليها بلون أحمر، فتحت الخيط طلعت تراب وبسامير وأبر بداخل القطع. هاي شنو؟ وانا من فضولي شفت الورقة مصمغة، فتحتها وبداخلها خبزة سودة. ما فهمت شي، جاهلت الموضوع لأن رمح مرات يلفلف الطلق بهاي الطريقة، يلف بوصلة ويضمهم، ما يهتم هالقد بالموضوع. كنست الغرفة كلها فد كنسة وحدة، فرشت فرشة جديدة وعطرت الغرفة ونشرتها بالحالة وياها أغنية. فتت سبحت واعتنيت بنفسي، ماسكات مرطبات على آخر حبة من الاهتمام، صبغت أظافري وصورت أيدي ونشرتها عناد، ونشرت أغاني ومقاطع مضحكة، ونزلت جوا سويت الكيكة وصورتها نشرتها، وقعدنا ناكل ونشوف مسلسل، وتليفوني ذبيته صامت وحنين نفس الحالة. بين ما خلص المسلسل شلت فهد وصعدت غرفتي، شفت التليفون مهجوم هجم بالاتصالات، جت حنين للغرفة ولشرمح متصل بال20 مرة، هاي شكو روي عادي غليسي. ضحكت بيه، شفت الاتصالات ما بديت، قمت العب ويا فخودي وفاتحة التلفزيون وضحك مسلسلات واكل، وبحضني فهد، ورمح يتصل وانا ما بدل لحد ما صاحت بي خالتي ريام. مديت راسي من الدرج، ها خاله، رمح فتنه ومعصب، يما يقول خلي ترد يلا هسه. رحت فرشت اسناني وخطيت الحمام وعطرت نفسي، والتليفون يدق ما بطل. شلت فخودي ورديت هلا حياتي، انا بس رديت ما اسمع غير الطوط، هتش منك ومن عشيرتك، لا العن اسلخ، واليوم العن سلفاش ما بغت حكاية، ما حكاها كل قلب الدنيا قلب، وانا ساكتة. هو يحكي ويصيح بعلي صوته، ولا بقت فشارة ولا بقت حكاية، وهتشي منك يبعد بعد نار وشراب، وختمها باكر وجاي، واريد من الله اشوفك قدامي، وسد الخط بوجهي. دبيت تليفون مددته بيدي فهد ابوس بيه وعضعض بيه، ولا كان صاير شي،
لحد ما وفيت وفهد بحضني. قعدت الصبح نظفت وعطرت الغرفة ومشغل القرآن وفهد يناقي، سحبته مرتاح سبحته مرتاح يضحك لي وأنا أطير من الفرح وكل شوي أكزقز عليه وألعب وياه. اتقربت منه حيل، قم كملت غرفتي وشلت فهد رحت جوا وأنا قاعدة أتريق وأضحك بالتليفون وبحضني فهد. سمع صوت الباب وصوت سيارة، شلت فهد وغسلت وقفت أسوي برضعته، فات رمح وأنا منطته ظهري ودخلته فاتت خالتي ذبت نفسها بحضنه وطلعت ولكنه موجود. صرت أحكي وأناقي فهد وانتهي بي. صعدت غرفتي، طلعت مسرح الشعر وقعدت أسرح بشعري. فات هو وجنطته وأنا وباوعت بوجهه. حكى بنتر حضر الحمام، عفت الكاوية، هو شال فهد وصار أبوس بيه وأنا رحت جهزت الحمام ورجعت أكمل. هو شايل فهد بيده سويلي أكل، ما رديت عليه، بقيت أسرح بشعري. نوم فهد بمكانه وجر الكاوية من إيدي، فتح باب الغرفة وطبها بالقاع، صارت طحين. بقيت أنا مضيته ظهري وداير وجهي. قمت غطيت فهد وطلعت برا، طالع ورايه. أول ما طلعت قرفني من زندي، عصر الدم عصر بي وأنا ما حكيت شي ولا نطقت حرف. أخذني الغرفة، عندنا غرفة متروكة أو خلي بيها زوالي وفراش، دفعني بيها وسد الباب. دفر تلبسيني مو انتبت وجهي، جابني جاب علي وحط ايده على فكي، تملق جوا ايده. رفعت عيني اضحك بيه وهو يكز على اسنونه والنار تطلع من عيونه. عصى وجهي حيل ويغزر بيه، تتجاهلين وتلبسيني وتعاونيني مثل الحائط وحسبالك تلوين ذراعي واخضعلك. رفعتي الو وانا عيني عليه، حكيت ما اسمح لك تتجاوز وتغلط علي. اغلط واكسر راسك خوش؟ طبعا لا. قلت هالكلمة ورفعني بيد وحدة رفع ايده، يريد يضربني، ما رف لي جفن بس حكيت بمجرد تمد ايدك علي امحيك من حياتي. شممني على الفراش قوي وصار ياخذ بالاغراض ويطبهن بالقاع، ياخذ بالمواعين ويذبهن بالقاع. طب الهيتر بالمعرض، صار المعرض فتأت، صار ياخذ الصحون والمواعين ويرجع. مو بقى الشغلة بالغرفة ما كسرها وطحنها طحن ويغلط ويفشل ويصيح بعلى صوته محتقن وانا اضحك بيه. صعدت خالتي وحنين على الصوت يدقون الباب وجاوب قلب الدنيا صاح بيهم. هو يجر النفس جره طلع برا. بقيت واقفة مكاني وارجف منزلت دمعة مني، جابني من ايدي ولواها الظهري ويعصر بيها قوي ويصب عرق من العصاب. جاب الحزام وحط ايده قوي على وجهي وصرخ بيه، عيونك أمردهن مرد إذا براعا بهاي الطريقة أجرم بيك محمد. دفعته ما تقدر، ضحك وعيونه قلبت بيض. أتذكر ذاك يوم سهلة، سحب الحزام وربطني بيه وخالتي برا تصيح هي وحنين صاحبيهم نزلوا جوا. ما أريد أحد يم الغرفة لا أحرق البيت على راسكم. رمح شو تسوي؟ دفعته ورجع شدني بالحزام ودفعني شق قميصه من الطول للطول بسيطة سهلة. رمح إياك أضحك بيه. صارت عيوني تغوش وريحته بيها ريحة زفر وعيونه صارت تقلب أبيض وصار خوف بقلبي. فتحت عيوني منتهية ودوخة سحبني قوي من رجلي. فتحت عيوني وشفت منظر مستحيل أنساه بحياتي، وجهي يضحك وإيد حيوان وشيء سواد. قمت أعيط وأصرخ رمح ما حسيت غير صوت رمح بس شكله مو رمح. انهاريت ومربطة بالعزام، أغمض أشوف رمح ما خلاني أتملى. أفتح عيني وأرجع أغمض أشوف شي أسود. قد ما عيطت شد حلقي وهمس صرت جثة وعيوني كلها دموع. اللحظة رمح ذب روحه بالقاع وصار يلوب والمرد روحه مرد صار يصيح الله. فتح ايدي وهو يمشي ومنحني ظهره وقاضب ببطنه. لبسني ثيابي وفتح الباب وركض الحمام اسمعه يتغير. تركته ورحت لغرفتي وانا كل شي يوجعني. رحت للحمام نمت بالبانيو وصرت ابكي وانا مغمضة. فتحت عيني وشفت فاطمة بسرعة، غمضت وصرخت ودموعي تجري يا رب رمح وينك. قوت وانا مغمضة وامشي وابكي. غطيت نفسي بالخاوي وصرت امشي وانا مغمضة واصيح رمح خالة حنين وينكم عافية. فتحت عيوني وشفت فهد بينه وبين وقعته من الشرباية شعره. ركضت عليه وشلته. صرت ابكي بقوة وانا حاضنته وهو يبكي. اسمع هوسة برا من التعب ما بيه حتى اوقف. فاتت حنين بسرعة، فتحت الباب وتركض ريام خاولي بسرعة. ما رديت عليها، دقت على راسها
خاولي أبوي حيموت. مساحة وجهي شنو؟ رمح يتغير أيام روحه طلعت. فات هو منتجي على خالتي راحت له حنين أشرلها ما بي أشي وخالتي تسميه بالرحمن وحنين تبكي وتلزم بيه. قمت أنا شايلة فهد نيمته بالشرباية هو وجهه أصفر شفايفه بيض. حنين اتصلت على أخوي هسه يجي. رمح أريد أنام. نام على ظهره صارت عيونه بعيني. درت وجهي شفايفه ترجف. سحب الغطاء وتغطى. حكى بهدوء حنين خلي فهد يمك شوية. حنين تمام. اجت تاخذه مني لا عوفي صاح بيها رمح انطي الها لا تكفرينه. اخذت فهد ونزلت هي وخالتي علامات القلق بيها. ردت اطلع تعاي. رجعت بدلت هو يضحك بيا بعيون تعبانة. غمضت تليفوني بصفه. رحت اريد اخذه شفت شي ابيض نزل من خشمه. هزيته بسرعة خفت. رمح فتح عيونه بتعب روحه. مسحته وبكيت. درت وجهي اخذ التليفون ورديت امشي. قضى بايدي قوي لا تروحين. صرت احرق حرك برموشي هواي حتى دموعي ما تنزل. قصة صارت بقلبي وبلعومي موتني قهر. سحبني وقعدني يمه. سحب ايدي براسها تعبان. رمح ابقي اللي سويتوه بيه. ايش مهسه. غمض عيونه وهو يمسح بالابهام بايدي ويتلمس بيها لحد ما قفه. وانا اضحك بيه شي دا يصير يا ربي. 3 ايام بقى على الحال سخونة ما تنزل ما ياكل شي. بالليل يجي غسام ياخذه المستشفى ويرجع والكانون بيده وما يخليه يلقمه بحلقه وحالته انتكست. عيونه ما يقدر يفتحها من التعب وانا ما حكيت شي ابد ولا نطقت حرف بس قلبي محترق من تصرفه محترق عليه وعلى وضعه. طول الليل اسوي كمادات باردة وقضبوه رجفه يظل يرجف 3 بطانيات مدفية جسمه بيها وابقى حاضنته حيل وابكي وينتفض من الرجيف. غير بطنه صار يشكي منها ويقول اكو شعره بلعومي. يظل بالساعات واقف بالحمام يفوت اصبعه بحلقه لعل يتغير بس ما كان يقدر ويلوب وتلعب نفسه حتى من الأكل. خالتي التزمت بالصلاة والأدعية أنا وياها وحنين نفس الحالة. بغرفتي أتفسها عطر معطرات وبخور بس ريحة غريبة بيها تخليني أتخبل وما أشتهي أقعد بالغرفة. صرت قريبة من فهد وما يفارقني واعتني برمح من جهة لحد ما أجى موعد التحاقه. أصر يروح أقول له مريض ما يقتنع أبد. جهزت الجنطة يوم ثاني ودعنا وطلع وهو يسحب بحاله سحب. طلع وبقيت انا الوبا وقلبي محترق واكو شي امترني بالبيت. راح رمح للدوام وبعادته نبقى طول الطريق فاتحين اتصال هو يسوق وانا اقول له اكل واشتغل واضحك افلام واسولف وياه الخط مفتوح. هالمرة 17 يوم هو اتصل بس مرتين يسأل سؤال روتيني ويروح. حنين خطوبتها تأجلت لأن جدة الولد توفت. ورمح بس نزل باسني براسي وانا بالغرفة انام. صاحبية فرشيلي بالاستقبال. ليش الغرفة خنقتها عاي نامي يمي هم ما قلت لا وما عانت وفرجت بالاستقبال من نومة عميقة. حسينا من الزمان فاتي. قعدت الصبح وانا نايمة على ايدي وحضنته قعدني يبوسه بوجهي. ضحكت صباح الخير. قضبني من حنشي وقربني إله انت الخير ابني. سحبني جواه ودفن راسه برقبتي. ليش احس مشتاق لك انا هماتية. رفع راسه يضحك بيه بعيون ذبلانة. احبك حيل احبك انا. اندمجنا واحد ضاع بالثاني. اللحظة دفعني ونام على ظهره متوجع ومتألم. شنو بس خلي اهدأ شبيك. الظهر كثره كافور هالمرة واضحك. شنو الكافور بالاكل العسكري يخلون كافور. شنو هذا حتى العسكري ما حتى انت اي بس ما يأثر علي. ضحك بيه وضحك سوالف هاي يابا. ضحكت بس وضعه ما يعجبني. استمرت الحالة لحد ما ظل يتعصب ويفقد ويكره حاله وانا ما حسسته بشي بس هو حس اكو شي غريب وراح للطبيب وقرأت التحليل مالته نظيف وما بيشي. ريان ما بيشي التحليل. رمح قال وضعه طبيعي وبالنسبة لوضعك خصوصا انا رياضي والعب حديد وما اخذ بروتينات صناعية وما يصير لي هيك شي. قلت له يابا ترى انا عسكري واسافر من مكان لمكان واسوق واقعد هواي اشتغل بس هناك بالدوام اتدرب وما يصير عندي خمول. انا شكيت بنفسي عندي بروستات. شنو قال كتب لي تحاليل والوضع فول طبيعي حتى البروستات ما عندك اعراض زين غير. الطبيب يقول له هو من شفت صار عندي
حمى وألم بالفخذ وبطني وضيق، شكيت عندي بس ما عندي، باكر أغير الطبيب وأشوف. يوم ثاني هم راحوا نفس الحالة ولا زالت الأعراض موجودة. رجعت عليه يروح للمستشفى والدكاترة يقولون ما بيك شي، ويرجع للبيت يختنق ويسخن لحد ما تلزم أسبوع بالقرآن. صرت أسمعه بس مشغل قرآن وينام ويقعد القرآن ما يطفي. وعلى الحال أنا ارتاحيت، راح التحق والوضع شوية شوية بدأ يستقر لحد ما تكررت عندي الحالة، وهي شوفة فاطمة نفس الحالة ونفس الموقف. فهد بيدي ورمح قاعد برا، بس كملت تبديل إله حضنته وغمضت، ما حسيت غير رمح دفعني قوي وصاح بي الطفل. نوم فهد على ايده، صار يضرب الظهر واسعافات اولية لحد ما صرخ الطفل. رمح رجع له الحيل وانا اضحك بيه شنو صار. تعجبت يصير هالدرجة، كلهم حسوا بيه ومن الاساس صار بيه وش سويت. رمح بيومها حضني ورجع بعد فهد عني، اريد فهد اكثر، سحبني الحضنه وصرت ابكي. حنين شلون صرتي؟ الحمد لله حنونة. ايش بيك بشنو حاسة؟ ماكو شي بس عافية فهد. اي امي قالت بقي يمي لا تخاف وخليه بعيد عنها. ليش؟ والله ما سويت له شو، ما حسيت عن نفسي، والله انا بس حضنته هو ابني. ضحكت حنين برمح. رمح هز راس، وش بيكم سويت لابني؟ رمح ماكو شي بنتي اهدئي. حنين شنو ما تحاكين؟ صيحيني. ريام وشنو شبيكم الصار؟ عبج عيني. نزلت دموعي واخذت راسه بحضني وقمت ابكي. يولوا رفعتنا سحبت الكنيس ومسحت وجهي. شط شو بعد شفت لعبي نفسي اشتعلوا من صدق. ضحكت وضربته صدره. احبك عبج عيني انتي. لفيت ايدي على رقبته. ليش تقول عبج عيني؟ شنو يعني؟ بربج صار قمن اقلش وما تعرفين شنو يعني؟ هزيت راسي. عبج عيني معناه عبج عيني. العبج او الشريان او الوريد الموجود بالعين. يعني شنو؟ بالوصف الدقيق يعني انت العبج اللي يغذي عيون ابو ذيبه. بدونك انعمي وبوجودك يرجع لي النظر. رمح انت روحي احبك حبيبي، اعز من روحي اعزك وانت اعز مني. وهسه احكي لي شبيك؟ ما اريد اذكر فدوة تقول لي صار بي. سويت الفهد وخالتي بعدته عني. كنتي مخليه ايدك على رقبته حيل والولد اختنق صار ازرق. ليش؟ سألي نفسك وقولي بشنو حاسة. ليش هيك؟ رمح انا كنت وحكيت له السالفة من اولها لاخر. ماكو هيك حبيبي، حتى لو كان جن والعياذ بالله الجن ما ينشاف وما تقدرين تحكين وياه. والله العظيم كل هذا صار وياي. يجوز تهلوسين لو خايفة او حلمانة، لا تنسين عندك اعراض ثانية. هزيت راسي. معقولة هيك اذا احس روحي مخبلة؟ حضنته هو شمني من رقبتي وصاح اوفيش يابه. حضنته حيل وبسته فتحت عيوني وبهت وجهي. رمح